كان عجبتكم الوصفة متاعي ما تبخلوش عليها بال partage وال j'aime، واللي مش عامله abonné يعمل abonné وفعلوا الجرس باش كل مرة فين نعمل اي حاجة جديدة تجيكم. صحة. عسلامة. اليوم رجعت لكم ورجعت بحاجة جديدة. اليوم باش نعملوا bobinette. البنات الصغار الكل ما يحبوش يعملوا الدواره ويقولوا صعيبة علينا. باش نعمل لكم ال bobinette ونوريكم كيفاش تغسلوه وكيفاش تعملوه étape par étape وسهل برشا. اول حاجة خذيت بوبنيتات، يعني هذوما البوبنيتات تو نوريكم كيفاش نغسلهم. ساهلين ساهلين. به خذيت 3 حزم معدنوس، وخذيت 2 حزم سلق، غسلتهم وقطعتهم جويدين كيما هكا. خذيت 4 روس بصل، روس بصل كبار شوي خاطر الدواره تحب البصل. خذيت شوية كبده، شوية لحم، شوية قلب. اللي يحب اللية يزيد اللية. عندي شوية نعناع شايح، شوية برغل غسلته، شوية حمص منفخ، لفاحات، عندي هريسه عربي عملتها اني في الدار، ملح، كركم، فلفل اكحل. هذا اللي يلزمنا اكاهو. توا باش نمشي نوريكم كيفاش باش نغسل البوبنيتات. اي امشوا معايا. توا اني شريت برشا بوبنيتات، نقولوا احنا bobinette. هذايا ال bobinette باش نحطهم هنا. باش ناخذ كعبه، هاو كيف نوع هذايا ال bobinette اللي تو باش نحشيوه. اني شريت برشا باش نوريكم كيفاش نغسلوه. به اول حاجة نحطوه، نحلو عليه الشيشمه هكا. نخرجوا ايش في وسطه الكل هكا، ومن بعد نشدوه منا باش نوريكم كيفاش يتغسل. ساهل ساهل ساهل. نشدوه منا ونبدا ندخل، نحط صبعي الكبير نبدا ندخل هكا ساهل، خاطر من الداخل يزلق هو. هاو كيفاش هكا ندخل. من بعد كيف نوصل ال partie هذيا اغزروها الصغيرة، نشد سكينة ولا اي حاجة هكا صغيرة ونشدها هكا. نطلق لي نشد السكينة ونحطها هكا، ما نحطهاش في النقبه، نحطها في ال partie هذه هكا وننزل. ما تخليوهاش، شوف كيفاش ما خليتهاش خرجت من السكينة. نشدها هكا وتوا ال partie الاخر جات معايا نجبدها. وخرجت توا ça y est. توا باش نبدا ننظف. التنظيف ساهل برشا. نحط على الخامة ونبدا بالسكينة نعمل هكا. ريت كيفاش الوسخ كله يخرج ساهل. هذا لا برشا عباد تصعب عليهم الدواره، هذا ساهل برشا نجمو نعملوه، مش لازم في العيد الكبير هكا، في سيد الايام. هذا يجي كسكسي، يجي روز، يجي مكرونه، يجي في ال four، كل شيء. لا تحطوه في ماء سخون ولا حتى شيء، ساهل ساهل. نعبيه بالماء باش نوريكم كيفاش ولا ابيض. هاو كيفاش ولا هكا نظاف، اسهل ما يكون. وتوا باش نمشيو نوريكم كيفاش باش نحشيه. توا حطيت المعدنوس والسلق بتاعي مع بعضه. باش نكمل معاه البصل. خلط لما تخلطوا وتعملوا هكا. به باش نحط الفحات نتاعي، نحطوا الهريسه والكركم في الكحل والملح، نحطوا بشوية بشوية الملح، نبداو نذوقوا. نحط الحمص والهريسه هذيك. بكري ما قلت لكمش على الزيت، لازمنا كاس زيت. فين الهريسه نحلوها بالزيت هكا. ونخلطو بالكدا بالكدا بالكدا. اني الحقيقة ما نحطش لا تابل ولا كروية. ونذوقوا الملح ونذوقوا الحرارة، كاين ناقصها ماهيش حارة بالكدا نزيدوا الهريسه اللي يحب الحر، والملح كيف كيف نذوقوا الملح. باش نحط اللحم اللحم مش الكبده والقلب، راه هو اللحم كهو. تو باش نحط، تو نقول لكم كيفاش وقتاش نحط الكبده. توا هذه البوبنيت نتاعنا، الكبده والقلب حطيت فيهم شوية ملح شوية فلفل اكحل، فوحتها. وباش نبدا اول حاجة نحط كعبه كبده، نحط قلب، ونبدا نحشي. شو ما سهلش منه ها. وريتو قداش عملت هكا. تو باش نعاود نحط كبده اخرى. وقلب. زوز صوابع هذا، تشدو هكا شوف مسهلو. علاش قلت لكم تحطوا، حطيت كبده من الاول، كبده هنا، طب باش تحط كبده اخرى باش كل واحد اللي يقص. تو مثلا باش نقص partie هذه باش ياخذها واحد، partie هذه باش ياخذها واحد، كل واحد تجيه الكبده والقلب. كيف نحط نخلطوه بالكبده والقلب في الخليط، يجم واحد يجيه زوز طرف وواحد ما يجي حتى طرف. تو باش نكمل البوبليطات تاعي الكل حتى نوفيهم. وهذا توا البوبليت هذا فاء. توا اما باش نوريكم كيفاش، اما نشدوه بخيط نربطوه هكا بخيط، والا تاخذوا ها هاكا شوفوا كيف نو، اما تربطوه بخيط منا تدوروه، ولا تشدوا ابره وخيط وتخيطوه كما تحبوا نتوما. طيب باش نكمل نتاعي الكل ونرجع لكم. وهذه البوبني تحضر. كان عجبكم الوصفة نتاعي ما تبخلوش عليا بال partage وال j'aime، واللي مش عامل abonné يعمل abonné وفعلوا الجرس باش كل مرة فين نعمل اي حاجة جديدة تجيكم صحة وبالشفاء. وزيد نقول لكم على حاجة، وقت اللي تحطوه في المرق شدوا ابره وانقبوه، انقبوه برشا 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 نقبات باش ما يتفلقش. وصحة وبالشفاء.